افتتاح خطير، طبقت افكاره وقدرت العب بدقة 94%. افتتاح مليان برليانات. افتتاح قال عليه كاسباروف انه افضل جامبت بالنسبة له. لسه معرفتش؟ يلا بينا نشوف الايفنتس جامبت. جامبيت ايفنتس هو احد تفريعات الايطاليان جيم او الجيم الايطالي، وطبعا احنا عارفين الجيم الايطالي بيبدأ بدفع بيدق الملك E4 E5. نطور النايت ضاغطين على البيدق اللي في الاي 5، يطلع بالنايت هو كمان يحمي البيدق. نطور البيشوب بتاعنا او الفيل في السي 4، يطور هو كمان البيشوب بتاعه في السي 5. وهنا يجي دور الجامبت بتاعنا بدفع بيدق البي بوم على طول، عايزين الفيل. وطبعا انت ممكن تاكل البيدق ده وهو فري بون عشان اسمه جامبت، بالحصان او بالفيل. الفكره في ايه؟ اني باخد عليك حاجه اسمها تيمبو في الشطرنج. في الجيم بتاعي اللي لعبته كلب الفيل، وهنا على طول رحت بالسي 3. طيب يعني ايه تيمبو؟ يعني انا بخسرك نقله او بخسرك وقت، لان انت دلوقتي انت مضطر تستجيب لهذا التهديد، لان انا دلوقتي عايز الفيل، فهتضطر ان انت تمشي بالفيل، وده اسمه التيمبو في الشطرنج. طيب اختيارات انك تمشي بالفيل كتير جدا، ممكن ترجع في الاي 5 او ترجع على طول الدياجونال بتاعك في احد المربعات دي. وطبعا مش هترجع مكانك، والا انت كده ما يعني في الشطرنج انت عايز تطور وتبيت بسرعه، فانت كده ما عملتش حاجه، انت كده بتخسر نفسك. ففي الجيم اللي اتلعب هو رجع في النقله اللي على الانجن، والنقله اللي هي اللوجيكال جدا في الاي 5، ودي نقله كتاب او بوك زي ما احنا شايفين. انا عملت ايه بعدها؟ على طول دفعت بيدق الوزير في دي 4. عايزه ايه الدي 4؟ عايزه الدي 5 بكل بساطه. فعشان كده هو مضطر ان هو ياكل بيدق في بيدق بهذا الشكل. وهنا انا مش عايز اكل البيدق، بالعكس ده هو فضالي مربع هنا جميل جدا. يعني مثلا لو الحصان طلع بهذا الشكل انا ممكن ازق عليه. وهنا النقله الثيوريتيكال او النقله الكتاب زي ما بيقولوا، ان انا ابيت في هذا الشكل، وكده انا في امان وهبتدي الهجوم بتاعي. طيب هو عمل او دخل في لاين نادر جدا ولكن مهم جدا، وده اللي حصل في الجيم. واللاين ده انا كنت محضره وجبت فيه نقلات بريليانت جميله جدا جدا. هوريك. طلع بالنايت بتاعه في الاف 6، ودي نقله كتاب زي ما احنا شايفين. وهنا على طول بدفع عليه البيدق بهذا الشكل، وده اللي اتلعب في الجيم بفكره ايه؟ ان انا برضو باخد عليه تيمبو. دلوقتي انا بقول للحصان اتحرك وما تقدرش تاكلني بالحصان التاني لان الحصان محمي. يرد عليا بنقله بيست موف وهي الدي 5. انت عايز الحصان، انا كمان عايز البيشوب بتاعك. هتعمل ايه؟ انا ما ينفعش ان انا يا جماعه ارجع في البي 3. ليه ما ينفعش ارجع في البي 3؟ لان بكل بساطه هو هينط بالحصان بتاعه ضاغط بثلاث قطع على البيدق ده، وطبعا الوضع هيكون مش لطيف بالنسبه لي. طيب انما هعمل ايه؟ طيب ما تيجي ناكل الحصان ونشوف ايه اللي ممكن يحصل. كلت فعلا الحصان بتاعه وفتحت الاي فايل زي ما احنا شايفين. طيب وبعدين؟ هو طبعا هياكل البيشوب، يبقى قطعه قدام قطعه. كلت على طول البيدق، عايز الرخ، عايز ارقي، خبر ابيض. ما عندوش اي حل غير انه يرجع بالروك قدام البيدق، وعايز البيدق كمان. طيب اللوجيكال موفز هنا اللي انت عايز تعملها ايه ده في فايل مفتوح والملك لسه ما بيتش ولا عمل اي حاجه. طب ما نديله كش، وده اللي حصل. الروك تيجي على الاي 1 بكش، عنده انه يغطي الكش دي يا اما بالفيل يا اما بالحصان، واكيد طبعا مش هيغطيها بالوزير. لو غطى بالحصان بهذا الشكل هطلع بالبيشوب بتاعي ضاغط اكتر، والوضع هيبقى سيء جدا، واحتمال يخسر فيها الوزير كمان لان ما كانش الكينج. طيب وفعلا اللي حصل في الجيم ان هو غطى بالفيل. وهنا دايما ابحث عن النقلات الاجريسيف، وهنا اكتر نقلة اجريسيف وهي انك عايز تضغط على الوزير ده. فبالتالي انا بطور البيشوب بتاعي وفي نفس الوقت ضاغط على الوزير. الوزير هنا عنده كذا مربع ممكن يروح فيه، واكيد مش هيتحرك في الصف الثامن، ولكن هو عايز يفضل في قلب الحدث، وده اللي حصل في الجيم. وطلع بالوزير بتاعه في الدي 5، وهنا لنا وقفة. وهنا اجيب نقلة من افضل ما يمكن، ونقلة بيقع فيها كتير جدا وطبقتها اكتر من مرة، وحاول تطبقها في اللجام بتاعتك لو دخلت في اللاين ده. انا طبعا بشرح لاين الجيم اللي حصل، وهرجع من الاول اشرح لك اللاينات اللي ممكن تقابلها في الايفنتس جامبت. وممكن نبقى نشوف جيام تانية فيها بريليانت تانية من جراندات، ونشوفهم بيلعبوا الايفنتس جامبت ازاي. ولكن النقلة اللي جبتها في هذا الشكل، وقف الفيديو بقول لك ايه،
وحاول تعمل لايك وشير وسبسكرايب، وفكر في النقلة دي وقول لي ايه اللي حصل او جبت ايه. النقلة هي نايت بي دي 2. النايت اللي في البي راح في الدي 2. بتكلم بالعربي اهو عشان الناس اللي بتقول بتتكلم بالانجلش والكلام ده. ف بعد نايت بي دي 2، ايه ده انا كده ممكن اكل بالبيشوب، ضاغط ومثبت الحصان ده، وكمان ضاغط على الرخ. طب ما تاكل باي حاجه، حتى لو كلت بالبون. حتى في الجيم اللي حصل انه كل بالبيشوب، وهنا كانت نقله بلاندر. لا مستيك الحقيقه. ليه؟ لان عملت البريليانت موف. انا كل التارجت بتاعي من ان اطلع من النايت او الحصان اللي كان موجود في البي، ان انا اوصل للمربع ده. تخيل، على طول اروح قافز بالنايت بتاعي في الاي 4، محضر للنقله دي. هيصدها ازاي؟ اقنعني كده، هيصدها ازاي؟ اساسا صدها على الانجن صعب جدا، صعب جدا. ليه؟ لان انا عايز انط في المربع ده ومفيش اي حاجه تحمي المربع ده كمان انا عايزه بكش، بفورك اسطوريه، بفورك اسطوريه، لان انا عايز الكينج وعايز الروك وعايز الكوين. اللي حصل في الجيم ان هو كل البيدق بالرخ، وهنا على طول رحت مديله فورك بهذا الشكل. اتحرك الكينج في الاف 8، وهنا على طول ما كدبتش خبر وانقضيت على الوزير. وبعد ما كل الحصان بتاعي على طول ثبت الروك كمان بتاعته، والجيم انتهى بشكل جميل جدا. وطبعا لازم تكون دقيق في نقلاتك. وهنا بعد ما كل الروك بتاعتي على طول انا كلت البيشوب. وبعد ما كل الحصان، على اساس ان انا ما ينفعش اكل بالبدء، كلت الاول الروك بهذا الشكل وكلت الحصان. وبشوية نقلات او قدرت اوقف البيادق بهذا الشكل. انا بجري عشان عايز اوريك افكار تانية في الايفنتس جامبت انت ممكن تلعبها. طيب خلينا نرجع بس حته بسيطه جدا جدا في الحته لما طلعت نايت بي دي 2. تمام، نايت بي دي 2 انا طبعا عايز النقله دي وعايز من بعدها النقله دي. طيب هو ليها هنا حل، ليها هنا حل، وحل يعني تكتيكي وصعب جدا. انا عايز اقول لك ان الجيم ده كان بولت، يعني دقيقه بلعب في دقيقه. الحل بتاعها ان هو ياكل البيضه anyway. وانا لما نط بهذا الشكل، انا عايز النقله دي والفرك زي ما احنا عارفين يقوم رايح يحمي بالرخ بتاعته بهذا الشكل. طيب وبعدين انت كده حميت المربع ده، لو جيت اديتني كش هاكلك على طول بالرخ. ولكن هنا يجي النايت التاني ضاغط على الرخ دي. لو مشي في اي حته طبعا وساب الصف السادس، على طول بديله الفورك واكل الوزير. ولكن هو هنا ممكن ياكل البيشوب بتاعي او الفيل بتاعي، وهنا اديله الفورك يمشي اخد الوزير بتاعه، وهو هنا يجي ياخد الحصان. عايز اقول لك ان الوضع كده مش افضل حاجة يعني هو في تفوق، ولكن انت لازم تلعب بشكل دقيق جدا جدا. وعشان تلعب بدقة في الموقف ده لازم تفضل تحلله وتشوف افضل النقلات وافضل الردود للاسود، لان زي ما انت شايف الافضلية واحد وكسور بالنسبة للابيض، حتى رغم خسارة الوزير الاسود. وعشان كده هوريك حاجة، ان انت ممكن تضغط على البيشوب ده بشكل غير مباشر، ان انت عايز تضرب الرخ بتاعتك في البيشوب. فهيضطر ان انت بعد ما تطلع طبعا بالوزير في الاف 3، هيضطر ان هو يرجع يحمي بهذا الشكل. وبعد كده تروح بالكينج بتاعك عايز تديله كش وتاكل الرخ اللي في الناحية التانية. فهو يضطر ان هو يتحرك بالكينج بهذا الشكل. كل دي نقلات بيست موف او نقلات اجبارية نوعا ما عشان يحمي الرخ. هسيبك تكمل تحليل من هذا الشكل. طبعا هو نادرا ما هتوصل للنقطة دي، ولكن انا بوضح لك فكرة النايت بي دي 2 دي فكرة مهمة جدا عشان توصل لفكرة الفورك اللي اتكلمنا عليها. واللاين ده لو دخل فيه من الاول اعرف ان انت هتكسب وزير فورسد موف يعني. طيب تعالى نرجع بقى نشوف افكار الايفنتس جنبت ايه، والتفريعات التانية ايه لو حصلت. تعالى نراجع مع بعض. اي 4 اي 5 نايت يطلع عايز، نايت يطلع حامي، البيشوب يطلع يتطور، البيشوب التاني يطلع في السي 5، على طول بندفع البيدا. هنا طبعا كأي جنبت اما ان الاسود يقبله او يرفضه. تعال نشوف لو رفضوا فهيرجع بالبيشوب بتاعه. هنا مثلا على طول بندفع ونعمل طوفان من البيادق.
هو طبعا رفض البيدق، فلو كل البيدق التاني بهذا الشكل، بيدق البي، بدفع عليه البيشوب، بدفع عليه البون، عايز البيشوب، ولما يمشي بهذا الشكل ادفع على النايت كمان يتحرك يرجع مكانه، ابيت عشان بعد كده استرايك السنتر بالدي 4 زي ما احنا عارفين. لو طلع بهذا الشكل على طول انا برضو بسترايك السنتر. هياكلك بالبيدق عادي، تاكل بالبيدق. وطبعا مش محتاج اقول لك، انت السنتر بتاعك سنتر من حديد ضاغط على القطع كلها. وطبعا لما يرجع بالبيشوب بتاعه في الاي 7، انت عندك بص كنترول، فول كنترول على البورد بهذا الشكل، وهتعمل جيم من افضل ما يمكن. ده في حال ان هو رفض الجامبت. طب لو قبل الجامبت، في طريقتين ان هو يقبل الجامبت، اما انه ياكل بالحصان او ياكل بالفيل. تعال نشوف لو كل بالحصان إيه اللي ممكن يحصل. برضو هنمشي بالخطوات اللي احنا عارفينها. هناخد تيمبو الاول على الحصان. الحصان لازم يمشي، فهو هيرجع مكانه بهذا الشكل. اقوم انا على طول بسترايك السنتر بالدي 4. طيب هياكل البيدق على طول، ماليش دعوه بيه وبيت. هتقول لي ايه ده الاسود كده عنده ممكن ياكل البيدق في بيدق وخلاص يفركش لك السنتر، وعلى طول عنده ان هو يزق البيدق ده. بس مفيش الكلام ده. انت على طول هتدب فيل في بيدق بكش، ياكلك بهذا الشكل، تطلع على طول كش فورك، عايز الفيل وعايز الكينج يتحرك بهذا الشكل، تاخد الفيل بتاعه كمان ضاغط على البيدق وحرمته من التبييت. فمفيش الكلام ده خالص. التكملة الصحيحة للأسود هو إنه يطلع بالبيدق في الإي 6. طبعا بيفرغ مربع أو بيعمل طريق للبيشوب بتاعه إن هو يتطور، وفي نفس الوقت عايز يطلع بالنايت التاني عشان يبيت تبييت سريع ونخلص من المشاكل اللي عملها لنا الأبيض والجنبت بتاعه. ولكن هنا على طول انا ايا كان اللي كان هيلعبه، انا على طول بضرب البيدق ده، بضغط على البيشوب وفي نفس الوقت النايت، وعندي برضو سنتر قوي زي ما احنا عارفين. ابدا اطور قطعي بقى واطلع بالنايت بتاعي، ويبقى عندي جيم من اروع ما يمكن، وانا عارف انك هتكمله بشكل متميز جدا. طب يا جماعه، احنا شفنا بعد دفع البيدق بتاع البي هو كلب النايت، وساعتها شفنا التفريع اللي فات وعرفنا هنعمل ايه بعد ما ناخد التيمبو على النايت ويطلع هو بالشكل ده. ولكن احنا هنشوف بقى المين لاين واللي هيتلعب لك كتير جدا ان هو بياكل بالبيشوب. وهنا برضو انت هتمشي بالبروسيس بتاعتنا ان احنا بنزق السي 3، يرجع البيشوب، وده اسمه التيمبو زي ما احنا عارفين. نسترايك السنتر بدفع بيدق الدي، عايزين الدي 5. وهو هنا بياكل بيدق في بيدق، ببيت وماليش دعوه بيه وماليش دعوه باي حاجه. ابيت الاول كينج السيفتي، وبعد كده اشوف الحاجه اللي هو عايزها عايز يعمل ايه. ولكن هنا انا عندي او هو عنده كذا اختيار بقى، هيعمل ايه من هذا الشكل. طبعا احنا شفنا في الجيم الطلعه بتاعه الحصان دي، وعرفنا ان احنا هنزق عليه وهو يزق علينا الدي 5، وعرفنا هنكمل ازاي بناء على اللي شفناه في الجيم. ولكن في تفريعات تانية جميلة جدا. اولها ايه بقى؟ ان هو ممكن يطلع بالنايت هنا عايز يبيت بسرعة، وساعتها في نقلة جميلة جدا. هو البيدق ده محمي بالكينج، بس انا ممكن انط بالنايت بتاعي، عايز البيدق الجميل اللطيف ده. ولو كلت بالنايت الوزير بتاعه شبه محبوس، وعشان كده هو ممكن يتهور ويبيت، والتبييت هنا كارثي. كارثي ليه؟ لان انا على طول هعمل الخلطة السحرية كوين نايت بيشوب. الخلطة دي لازم تجيب لك مات او لازم تجيب لك تفوق. انت دلوقتي ضاغط على البدء ده بكذا قطعة، وطبعا ضاغط على المات. فهو هنا ما قداموش اي حل غير ان هو يزق على النايت، وساعتها انت هتاكل بالنايت. محضر لديسكفرد تشيك على حس البيشوب ده اللي ضارب الدياجونال كله، والجيم هيبقى جميل جدا معاك. هسيب لك التكتكس وممكن تشوف هتعمل ايه في المواقف دي. بس عايز اقول لك حاجة، ان لازم الروك تاكل بهذا الشكل، وانا على طول هنزل بالوزير بتاعي عامل كش. ولو دخلت بهذا الشكل انا باكل البيدق ده، مهم جدا ان انا اكله. هتقولي ده ببلاش، مفيش حاجة ببلاش يا اخي. بيشوب تيكس اتش 6، عايز تشيك ميت. لو كلت بهذا الشكل هتاخد كش جميلة. هتروح فين اجباري؟ فورسد موف انك تيجي كده، وساعتها اكل النايت بتاعك والجيم بتبص الملك. ما ده منظر ملك ده. لك أن تتخيل عزيزي المشاهد إن بعد نطة الحصان هنا، إحنا طبعا ما شفنا إن هو ما ينفعش يبيت، ولكن
النقله البيست بتاعته هو انه يسترايك السنتر هو كمان بالدي 5، ولكن هنا انا عندي تكتيك جميل بيفكرنا بالفرايد ليفر اتاك او هجوم الكبده المقليه. على طول باجي او مناتش البيدق ده، بعمل اتراكشن للكينج لو كله بهذا الشكل، باكل البيدق بتاعه بكل بساطة، ضاغط على الحصان وفي نفس الوقت عايز ديسكفرد تشيك على الحس البيشوب اللي ضارب الدياجونال. وطبعا الكوين ممكن يروح في الاف 3 وقطعتك متجابة كده كده، ومنعت الملك من التبييت. طيب من ضمن النقلات المقترحة برضو في هذا البوزيشن لما يرجع بالبيشوب، وطبعا احنا نبيت ان هو يلعب الدي 6، ولكن دي مش نقلة جيدة خالص على الاطلاق، لان انا على طول هطلع بالوزير بتاعي ضاغط على البدء ده، والضغطة دي مش سهل جدا ان هو يصدها. لو طلع يحمي بالوزير في مربع الدي 7 بهذا الشكل، انا على الهادي جدا باخد البدء بتاعي، والسنتر زي ما احنا شايفين قوي جدا. لو طلع يحمي او لو طلع عايز يبيت بسرعة النقلة الجاية، ولكن انا عندي هنا ضغط جامد جدا بزق البدء بتاع الاي 5. نقلة تستحق الدراسة. هو هيعمل ايه في النقلة دي؟ عنده انه يزق على البيشوب في حمى الحصان. انا كمان عايز الفيل بتاعك، ولكن انا هنا باكل النايت، ولما ياكل البيشوب بتاعي على طول باكل البيدق، والجيم بتاعه بصراحة خربان. انا دلوقتي هعوج له البيدق ده وعامل ضغط كبير عليه، والقطع بتاعتي اورجنايزد جدا. في فكره من الافكار ان انا ممكن اطلع بالبيشوب بتاعي واطلع اعمل ديفلوبمنت للنايت، وطبعا الرخاخ هتشتغل. انا في كلا الاحوال انا مدمر له جناح التبييته تحت، وعشان كده الهجوم بتاعي هيكون اسرع. طيب يا شباب، احنا في الفيديو بتاع النهارده شفنا جيم ليا وانا بلعب، وشفنا ازاي عملت بريليانت موف فيه بالافكار بتاعت الايفنتس جامبت، والافكار خطيره جدا. الايفنتس جامبت تلعبه وانت مستريح، جامبت تعمل بيه نتائج جميله جدا، وجامبت هتقابله كتير جدا في جيامك. انصح بيه الشباب اللي هم من 1500 لحد حتى 2000 وفيما بعد ال 2000، هيعمل لك نتائج جميله جدا. في جزء تاني للفيديو ده، ليه؟ لان في جيام جميله عايز اوريها لك وندرسها سوا. في تفريعات احنا لسه ما شفناش التفريعه بتاعت البيشوب. احنا شفنا البيشوب لما بيجي في الاي 5 بس، ولكن احنا ما شفناش البيشوب لما يرجع هنا في في السي 5، او انه يرجع في الاي 7. رجعت البيشوب في الاي 7 مهمه جدا، عليها تفريعه كده رخمه. فيديو طويل، فيديو تقيل، يحتاج منك لايك شير سبسكرايب، واشوفك في فيديوهات جاية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.